ازيكم يا رجاله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنتكلم على موضوع مهم جدا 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 مننا لحد السنه الجايه، وهو ازاي تفعل القمر ده اول ما تستلم. بص هقول لك على حاجه عشان بس ما تقعدش تسال بتوع البنك كتير، انت بص، انت من الاخر كده لو انت ما اتفرجتش على الفيديو ده انا بقول لك هتقعد تسال بتوع البنك من ساعه لساعتين عشان يدلوك ازاي تفعل القمر ده. بص ببساطه شديده، انت اول ما بتستلم الفيزا، انا مش هطول عليك الفيديو ده خالص باذن الله، هيبقى قصير جدا. انت اول ما بتستلم الفيزا خلاص، انت وجيت لهم بعد 18 يوم او 12 يوم على حسب يعني. روح لهم بعد 15 يوم، خليك في الرينج ده، هيكون الفيزا بتاعتك جهزت. تمام. بياخدوا منك اول حاجه، بس افهمك اللي بيتم. اول حاجه بيطلع بطاقتك الشخصيه، وهي بتبص على البطاقه وبتبص على صورتك عشان تتاكد ان انت صاحب البطاقه الشخصيه. بتسالك على عنوانك، على تاريخ الميلاد، على الرقم القومي اللي على البطاقه. المهم انها تتاكد ان انت صاحب البطاقه الشخصيه. بعد كده بتاخد الفيزا القمر دي. كده هي مش متفعله ومش معمول لها رقم سري، مش معمول لها اي حاجه. بتاخدها وتطلع على اي مكنه اي تي ام. هو غالبا في بنك، اي فرع بنك مصر بيبقى براه في مكنه اي تي ام، مستحيل ما يبقاش في مكنه اي تي ام بره الفرع. بتاخدها تحطها في المكنه الاي تي ام. تمام. بيطلب منك اول حاجه ان هيجي لك كود على التليفون عشان يتاكدوا ان انت صاحب الفيزا. اوكي، فانت الكود اللي بيجي لك على التليفون بتاخده وتدخله على الجهاز بتاع المكنه. تمام. بعد كده بيطلب منك تدخل رقم سري. تمام. الرقم السري ده اللي انت هتستخدمه لما تيجي تسحب فلوس او لما تيجي تعمل اي معامله. هو بيكون من 4 ارقام. بتكتب اي 4 ارقام، ونصيحه مني طبعا لازم يكونوا مختلفين يعني مثلا 1 8 2 5 7 20 3. المهم ان هم 4 ارقام مختلفين عن بعض. بعد كده بتكتب ال4 ارقام دول وتدوس على ادخال، اللي هي يعني كان تدخل الارقام. وبعد كده فيزا القمر دي اتفعلت وشكرا، وتقدر تستخدمها. وطبعا انت بيكون عليها الايداع ال 500 جنيه اللي انت حطيتهم في الحساب من الاول. فاهمني؟ فببساطه شديده الموضوع بسيط جدا وتفعيلها بسيط. وكده اكون خلصت معاكم الحلقه، وعرفتك ايه افضل فيز، وعرفتك كمان ازاي تفعل الفيزا دي. فلايك جميل بقى، ومش هتخسر حاجه والله. يلا سلام عليكم.